كوكو بنات، مرحبا بكم على القناه ديالي. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ عرفت راسي غبرت عليكم ولكن الله غالب. كي دايرين؟ اش كتعاودوا؟ مهم انا خارجه، عندي رونديفو غنمشي ندير الابيلاسيون ديال حجباني كارثه عظمى. شحال وانا كنروبورتي لحقاش ديك السيده اللي مولفه كنمشي عندها في ايفروشي ما بقاتش، خرجات. ديكو دابا غنبدل السونتر، غنمشي لواحد اخر سميتو ابريل. كنت فايته مشيت عندهم، مي غنشوف ان شاء الله. ربما نطيح فشي وحده اللي تفهمني وتفهمها. راكم عارفين كتولفوا شي واحد يخدم لك شي خدمه ما كتعجبك حتى خدمه اخرى. المهم غادي نحاول نصور لكم لا قدرت بطبيعه الحال، وغنمشي نتقدى 2 3 تروك، نمشيو نشوفوا شويه لي سولد ان شاء الله. اي حاجه درتها اليوم غادي نبارطاجيها معكم. وغير الاشاره هذه راها 3 وشي حاجه، يعني ما بديتش التصوير من الصباح. ايوا اتوتالور غو بنات. المهم ما قدرتش نصور لكم في داك لو ماغازان ابريل. يلا خرجت دابا شي 5 دقائق، صايبت لي ليفر، راه كلشي باقي احمر وحجباني. ولكن الصراحه هذه اخر مره نمشي. حجبانيه البنات اليسر النص ديالو مشى. ساليت كتوريني في المرايه واش تزيد ولا لا، قلت لها طيرتي ليا كلشي. قالت لي الحجبان ديالك داك لي بوال ديالهم اوندولي كيهبطوا، هادوك تنقطعوهم بالمقص. ولا ماشي اول مره غادي نيبيلي، ولا ما كنعرفش نيبيلي، ولا عمري مشيت لشي انستيتو. عصباتني ما هضرتش معاها، خرجت خلصت كتقول لي واش تاخدي لي زيشانتيون، قلت لها لا بقات كتشوف فيا. المهم عرفاتني انني معصبه. المهم دابا خرجت عيطت للسيرفيس كليون. المهم كحلت الباب على الدوسي كما كنقولوا، نتسنى نشوف شنو غيقولوا لي، لانني صورت حاجبي غير النص. ما عليناش، خارجه معصبه. غنمشي دابا نشرب شي حاجه نبرد على قلبي، راني طالع لي واحد الزعف. نتفت حجباني لان الصيف ما كنديرش الماكياج، كنبغيهم يبقاو هكاك ناتوريل، ما كندير لهم لا كريون لا حتى شي حاجه. في دابا شوي اوبليجي انني نعمرهم. المهم ما عليناش، خزيت وصافي. هادشي فاش خايبه كتولفي شي واحد تمشي عنده كديري فيه الثقه، كيكون عارفك شنو باغا ديري وعارف حجبانك انهم خصهمش يجيو معيقين وداكشي. تدخلي عند واحد ما كتعرفيش حيد لك النص. اصلا القوريات معروف عليهم الحجبان، انا كنشوف البنات اغلبيه ما عندهمش الحجبان. وخليها على الله وصافي، الله يعفو علينا، الله يهدينا. المهم غنمشيو فيما مشيت اليوم ان شاء الله غادي نفيلمي لكم. دونك كيما قلت لكم غادي نمشي نشوف شويه لي سولد. غنمشي لا الو فيتمون صافي، هي اللي غنمشي لها، هي اللي قريبه هنايا، ولا ال ديال الصبابط. ومن بعد غادي ندوز الكره، وما عرفتش واش غنتقدم الكره ولا غنمشي لليدل، والله ما عرفت. المهم ديك الساعه غادي نشوف على حساب الوقت. هي الصراحه البنات هذا المشكل ديال لي سورسيل عصبني، ولكن ما عندي ما ندير، غادي نكبروا. خلات ليا بالحرام في غير النص. المهم ما عليناش، غادي نطراسيهم ونعدي باش ما كانوا صافي كما كنقولوا. المهم كنتمنى نلقى شي حاجه نبرد فيها غدا يدي في هاد لاال، نلقى شي حاجه هكا تعجبني نشريها وصافي. هذا ما كان. كوكو بنات، المهم حنا يلا خرجنا من لاال وفيتمون، تقدينا شي حويجات انا وامير. ان شاء الله فاش نمشي للدار غادي نوريهم لكم، لحقاش كاين السولد. وانا كنت مركزه بزاف على البيجامات، بغيت نبدل البيجامات ديالي، يعني ما عنديش شي حاجه هكا دابا للصيف، خصوصا للصيف ما تلقى ما نلبس في الدار. دونك لقيت دي تروك هكا، جوج ديال لي تروك زوينين ان شاء الله غنوريكم، والثمن جد مناسب. فوالا دابا يمكن غنمشيو للكره، ما غنمشيوش لليدل لحقاش دابا راه 6. والصراحه ما فيا ما نمشي ندير ديك التقديه الكبيره. غنمشي نشري غير شي حوايج اللي هكا ضروريين خصني نخدم بهم اليوم وغدا. نهار اخر عاد غنمشيو نتقداو، ومع هاد الحراره ما قادراش. كما قلت لكم البنات حنا دابا غاديين للكره، غادي نتقدى دي تروك، مي ماشي تقديه اللي خصني ندير حيت الحراره ومع هاد الصهد راه سي با بوسيبل. داكشي علاش. بنات دابا يلا خرجت من الكره، كما قلت لكم غندير التقديه ديال الفيت في حتى المره اخرى ونمشي نتقدى. غنوريكم شنو خديت باش ماشي حتى نمشي ندخل للدار. المهم هذه واحد النبته لقيتها ب 3 اورو، خديتها باش نديرها في البالكون. كما عارفين راني البالكون باغيه كامل ان شاء الله نعمرو. خديت الماء،
كريستالين. خديت واحد الدلاحه يا ربي تخرج زوينه، قال لك لاله من لاسباني. هادو لي شيبس خداهم امير. خديت هادو كلاوي ديال الخروف. خديت فروماج غابي. خديت هاد الفروماج ديال الساندويتش، هذا لي مونطال. هذه مسكد امير كما العاده. هاد الكاشير كان بروموسيون جوج بجوج اورو، هذا حلال لو مارك إسلا، دايرين جوج بجوج اورو، جوج اورو شي حاجه. هذا البوف. خديت الخبيز وخديت هاد الميلون. خديت مطيشه. مسيو خدا الشوكولا كما العاده. خدا هاد الكولوميي لو بغي، كيعجبني انا البغي بزاف. خديت الزبده هادي ديال كورا. هنا خدينا كوكا، هادي فتحناها نشربوها. كوكا شيري كتعجبني بزاف، شكون كتعجبو. ديال فاني ما كتعجبنيش، ودابا شفت خرجت وحده ديال الحامض ما دقتش ديال الحامض. خديت هادي ديال كورا. هادو الكلاص ديال الوازيس. وهنايا ايسي خدينا هاد فورما فاميليال لي كانيت. وخديت لا سالاد. كما عارفين انا ما كنشريش السالاد كامله لحقاش كتبقى غير كتضيع ليا البنات دغيا ما كناكلوهاش كامله، فكنفضل انني نشري لا سالاد هكا واجده. وهنا هاد لي مستر فريز خديناهم ملي كيجيو عندنا ولاد اختو ولا هذا كنجمدوهم في الكونجيلاتور. فوالا هادشي اللي خدينا البنات. غادي ندخل للدار ان شاء الله باش نوريكم المشتريات ديال الحويجات اللي خديت من لاقال. كوكو البنات، المهم انا يلاه دخلت للدار، راها 8:10 ديال الدقائق. المهم كما قلت لكم ما درتش ديك التقديه اللي كندير دائما لحقاش اصلا خرجنا معطلين وما كليناش مزيان في الدار، كنا فقنا ما هو فطور ما هو غدا ما عرفتش شنو هو. المهم هذا النهار نتحكى معكم شويه ونعاود لكم شنو وقع ليا في ابريل. البنات اللي في فرنسا غيكونوا اكيد كيعرفوا هذا لو ماغازان ابريل بارفومري كيبيعوا لي بارفان في الشكل ديال سيفورا، ولكن ماشي لا اوتور ديال سيفورا. حتى هما يلا فتحوا مؤخرا شي 1 an et demi ولا 2 ans، بقيتش عاقله 2 ans يمكن. المهم هذا الماغازان كيبيعوا فيه لي بارفان دو مارك اي تو. كنتقدم انه ماشي دائما، انا الاغلبيه كنشري سوغ انترنت، كيعجبني نتقدم عند سيفورا. كنمشي ندير فيه لي بريستاسيون لحقاش كنت فايته قلت لكم في واحد لا فيديو. كنمشي ندير ليبيلاسيون في ايف روشي باسكو كان كيحسب ليا سي موان شير اي او ميم طون. ايف روشي كانت واحد البنت تما دابا تقريبا 4 سنين وزياده، هي اللي كتصايب ليا دائما واحد لا جون. كندخل كتعرفني شنو خاصني، كنخرج دائما بحجباني كما هما، عمرني ما وقع لي شي مشكل ديال لاسيغ او لا كوك سوسوا. كندخل صافي كنبقى نضحك معاها وداكشي دغيا كدير الخدمه ديالها وكتمشي بحالاتي. واحد المره كانت خرجات مشات كونجي دو ماتيرنيتي، اضطريت ان شي بنت اخرى هي اللي تصايب ليا. خرجت البنات بحجباني خط يعني ما فيهم ما يتشاف. ملي كنت بلو جون كان كيعجبني نتف حجباني ونخليهم رقاقين، مي دابا ملي كنشوف شي وحده مع احترامي للبنات اللي كينتفوا حجبانهم رقاق ما كيجيوش طبيعيين. ما بقاوش كيعجبوني رقاق، كنت تقلقت وداكشي صافي. ابري ملي رجعات هذيك البنت سميتها اودري هي اللي وليت من تما حلفت انني ما نبقاش نبدل لي ستيتيسيان، وحده اللي كتكونوا مولفين عليها سواء شعركم او لا هكا، سورتو ليبيلاسيون، لان ليبيلاسيون ماشي شي حاجه سهله، كتخافي تحرقي، كتخافي يوقع لك شي مشكل من البرودوي، كتخافي ما تصايبلكش داكشي مزيان. دوكو صافي كاين واحد لو ليان ديال الكونفيونس اللي كيتكريا بينك وبين هذيك لا بيرسون اللي كدير لك ليبيلاسيون اللي هي ليستيتيسيان. كتولي بيناتكم واحد الثقه وكتوليو بحال الا كتوليو اصدقاء، انت كتعرفك وكتعرف لي غو ديالك وانت شنو بغيتي. المهم ما عليناش، مالوغوزمون اودري حبسات الخدمه يمكن حيت البيبي ديالها الاولاني وداكشي. ملي بقيت كنعيط مؤخرا ما بقاتش في ايفروشي، دونك قلت غنمشي ابريل فايته مشيت عندهم هكا غير مرات ماشي دائما، نصايب حجباني ولا لي ليفر ولا المونطون ولا المهم كل مره وشنو. ماشي نفس الخدمه ديال ديك السيده اللي كانت كتخدم لي ديال ايفروشي، ما غاديش نكذب لانني ولفت على الخدمه ديال الاخرى، كدير لي لا فورم ديال الحجباني زوينه كلشي. انا ما تنعرفش ما تنشوفش مزيان، ما تنعرفش نقي حجباني مزيان وما كنعرفش نشد لا فورم ديال الحجباني. دوكو واخا ما تينقيو ما تينقيوش مزيان، معليش قلت غنجي للدار وغنكمل. المهم نمشي عندهم اون بليس لي بري سون موان شير،
الحجبان عندهم 7 اورو البنات حجباني، والدوفي درتو ب 15 اورو 30. يفغوشي الحجبان 10 اورو والدوفي 10 اورو، يعني 20 اورو، يعني ناقصه 5 اورو. مي ماشي هو هذا المشكل. المهم البنات دخلت بحجباني، البنات اللي متبعني في سناب راه شافوا حجباني كلهم يعني كانوا كبروا، رخيت عليهم بزاف مؤخرا مع المرض وهذا. كندخل في لي ديتاي ما عليناش. كندخل بحجباني كنخرج بحاجب ونص. اصلا هي فاش دخلت قالت لي بحال ديك المره نخليهم على لاطاي ديالهم، على العرض ديالهم، نحيد لك غير داكشي اللي زايد. قلت لها فوالا راكي فهمتيني. وكانت معاها واحد لا ستاجيير كتشوف كتوريها كيفاش تستعمل لاسيغ ولي برودوي وهذا. المهم كنحس بها كتنتف واحد اللحظه حسيت انها ما نتفتش، غير نتفت بزاف في دقه واحده. هذه بالنتاف ماشي بلاصيغ، خدمات بلاصيغ وفي الاخر كملت بالنتاف. هذه الدقه اللي دارت لي بالنتاف حسيت بها طيرات بزاف ديال لي بوال او ميم طون. المهم هزت المرايه وقالت لي سي بون واش نزيد مع ديك الشوفه في المرايه البنات. عرفتي كنشوف حاجب كامل وحاجب غير طرف، عرفتي راه بحال لا صفقاتني البنات. عرفتي وليت حمراء والدموع غيهبطوا ليا. قالت لي سي بون، قلت لها انا قلت لها بالفرنسي، قلت لها فو مافي بوفي لا مواتي ديال السورسي. حتى بوفي ما تتقالش بحال بهذه الطريقه البنادم غادي عنده بحال هكا في الخدمه. يعني قلت لها كليتي ليا النص ديال الحاجب ديالي. خاصك تشوفيه. قالت لي نو قالت لي انت عندك الحجبان كيتلوى، والحجبان كيتلوى وتيسقطعوا بالمقص. في المغرب غير ب 10 دراهم كنخرج بحجباني واعرين. المهم ما عليناش. منين دابا المشكل اللي عصبني هي لا رياكسيون ديال لي ستيتيسيان. دارت بحال اللي ما كاينه والو. انا سمحت فيهم في الكابيني في لاكابين وزيت ساكي وخرجت غاديه نخلص وهما تابعيني وباينه فيا معصبه. وصلت لاكيس الريسبونسابل ديال المغازا قالت لي واش تاخدي دي زيشانتيون؟ قلت لها لا، الوغ كو دابيتود كنقول لها ايه وكنختارهم انا بنفسي. جات هي قالت لي 15 اورو 30. خلصت وانا معصبه. هذيك الشيف ديال المغازا، شيف ديكيب و شي با كوا، قالت لي الريسبونسابل دو مغازا فوالا. قالت لي بقات تعجبني، قالت لي نعطيك لي زيشانتيون. قلت لها لا بحال الا تعجبات عاد مولفه كناخذهم. خرجت معصبه، ما قالت لي لا سمحي لي نعوضها لك المره الجايه لا والو. خارجه عرفتي تناكل في جنابي البنات وانا شد التليفون انا نقلب على سيرفيس كليون. عيطت لهم قلت لهم بون فوالا جي بري رونديفو. دخلت بالحجبان خرجت بالنص. عندي الفوطه التصويره اللي درت في سناب شات افون. وباش خرجت في حجباني كيفاش دايرين قالت لي قطعي غنعيطوا لواحد الريسبونسابل غيعيط لكم. سكيفي عيطت لي الريسبونسابل دو ماغازان قالت لي رجعي نغومبورسيوك في الحجبان حيت المشكل ما وقعش ليا انا في الدوفي وقع لي في الحجبان. وسمحي لنا ورجعي عندي عاودي لي كيفاش طرا. رجعت هضرت معاها ايفيكتيفمون لا بيرسون كانت متفاهمه. المهم هادشي باش نقول لكم البنات اختاروا مزيان لي ستيتيسيان. دابا انا في الصيف ما تعجبنيش ندير المكياج بزاف مع العرق، واصلا ما غنخرجش بزاف يعني ما غادي نخيمو ما حتى شي حاجه. دابا بقى فيا الحاجب ديالي نص ايه ونص لا، شوي اوبليجي انني نطراسيه. من اللي عصبني في هذا الشيء كامل هي الرياكسيون ديال لي ستيتيسيان. دارت بحال اللي ما كاينه حتى شي حاجه. لا اختي سمحي لي لا والو. شتي انا كانت تغلب عليا بكلمه زوينه والله. انا زعما راني ما تعصبتش وما درتش لهم قرباله. كاين الناس اللي كيبقاو يعايروا، انا زعما ما بغيتش نوصل لذاك المستوى. وقلت في راسي لو فيت انني خرجت معصبه وعيطت للسيرفيس كليون راه بركه، راهم غيعيطوا غيعرفوها بانها ما دارتش خدمه ديالها صافي. هي براسها ديك الريسبونسابل ملي رجعت عندها ديال المغازا قالت لي راه كاين الناس اللي تيبقاو يعايروا داكشي. قلت لها انا جو با ياريفي لا. قلت لها مي سورسي لي سورسي ديالي راهم غيكبروا ما غيبقاوش هكا الحمد لله. قلت لها زعما من حسن الحظ راهم غيكبروا، ولكن انا بقى فيا الحال التعامل ديال الاستيتيسيان. هاد الغلطه دارتها ديال الغلطه ديال وحده مبتدئه ما كتسمع عمرها ما نجبات. فان بغيف طولت عليكم. المهم البنات دوكو ردت لي الفلوس ديالي وعطاتني دي زيشانتيون. كانت فريمون ظريفه، ولكن انا ما نعاودش نرجع عندهم البنات. عطاتني هاد لي شانتيون ديال نينا ريتشي بيلا، وعطاتني هذا ديال غوتشي، عطاتني هذا زعما باش ما نبقاش معصبه. عطاتني ديال ريبيتو، عطاتني ديال اليان. هاد ريبيتو عطاتني منها جوج، وعطاتني هاد الفورما ايشانتيون ديال لونكوم. هاد السيروم هذا راه كان عندي هاد السيروم البنات. فوالا عطاتني هاد الخريبيقات هادو ودارت لي الفلوس هنا في واحد لو ساشي مع لو تيكي كاس ديال حجباني. دابا غندوز نوريكم شنو تقديت من لاال. دونك لاال كاينه لي سولد البنات، وانا ما مشيتش كاع درت لي سولد.
مشيت كنقلب على شي حوايج كنت باغاهم، يعني ماشي غير جوست بور فيغ لو سولد. انا ما يعني ماشي من داك النوع ديال الناس اللي كيشري غير حيت كاينه لي سولد. دونك اول حاجه هذه قميجه ديال امير، كيعجبوني بحال هاد القميجات هادو، كيجيو مستيلين في اللبسه. هذه البنات نقول لكم الثمن ديالها، يا با دو بري، ها هي موان 50%. مع العلم يا با دو بري سور تا شميز. فوالا البري انيسيال البنات كانت ب 24.95 كانت ب 25 اورو، يعني 5000 مغربيه، 5000 وزياده. موان 50%. سي سا الا باسي ا موان 50%. فوالا 12 اورو و50 البنات. زوينه وفيها هذا لو تروك هذا بحال الجين في هذا الزرق، ايفيكتيفمون غتجي مع الجين واعره زوينه. عجباتني هذا الصيف فيها الديتاي هذا، كيعجبوني انا بحال هاد الخوامج هادو الامير. وكذلك لقى هاد البول هذا البنات اللي ماشي وقته، هذا ديال الشتا ولكن صافو الكو. هذا ديال البرد البنات، هذا كان ب 29 اورو، كان ب 6000 ريال، ما عرفتش كيبان لكم. وداير حتى هو موان 50%. انا مشيت ديريكتومون داكشي اللي فيه موان 50 موان 70. هذا هاد الماركه راه البنات اللي كيتقداو من لاال غادي يعرفوا هاد لا ماركه هادي ليبرتو، يعني الكاليتي ديالها زوينه. دونك خداه ميم با 15 اورو، تعاود 6000 ريال. شوفوا كي داير البنات، فيه سنسله هكا، جيلي هكا خفيف بحال هكا في الخريف، يدار غير مع شي قويميجه ولا هذا. فيه هاد الديطاي هذا في الكتاف، ما عرفتش كيبان لكم، ها هو. دونك هذا ماشي وقته ولكن هميزه زوينه. ابخي t'as pris 3 trucs toi c'est ça? Ouais. ابخي خدا هاد لو او هذا في الكحل سامبل، ولكن الثوب ديالو زوين. هادو كيصبروا هاد الانواع ديال هاد لي تيشيرت، في هكا هاد الكول هذا، هاد الماركه هادي ديال لا النيت، لا الو فيتمون. هذا 16 اورو البنات. هذا ما كانتش فيه ريدكسيون ولكن خداه لان كتعجبو هاد لا ماتيير هذا. فوالا ما عرفتش كيبان لكم ولا لا. دابا غادي نوريكم حوايجاتي انا. اول حاجه غادي نوريها لكم البنات هي هاد البيجامه هادي. انا ما قلبتش على الالوان اولا كومون دير اولا على ستيل جديد ولا ماشي جديد. خاصني حوايج الصيف، ما عنديش البيجامات ديال الصيف اللي لبس في الدار بيان سور. هادي ناقص 70% البنات، صافو الكو. كاين لو او هاد السوفيطما هكا، وراه لاصق فيها الشورت. خصني نجبدو لكم، يمكن تحيد. بون هذا الفوقاني ديالها، هاد الماركه هادي مودا فيستا، عرفتش كتبان لكم ولا لا. والشورت فوالا الشورت ديالها بحال هكا البنات. انا كناخذهم عاوتاني شويه واسعين على حساب لاطاي ديالي، او ميم طون الحاجه ديال النعاس ما خصهاش تكون مزيره. دونك الشورت هكا فيه لي بتي بوا، يعني قصير، هذا غتلبسوه في بيت النعاس اولا في الدار هكا ترونكيلمون. او الفوقاني سامبل، لتحت فيه لي بتي بوا، ما عرفتش كيبان لكم ولا لا. ملي كتشوفوا فيه هاد اللعيبه هنايا. المهم انا عجباتني هذه البنات، ناقص 70%. كانت دايره هانتوما كتشوفوا كانت دايره 19 اورو، علينا 4000 ريال. خديتها ب 7 اورو البنات، ناقص 70%، 7 اورو. وكانت في لون اخر كو خديتها. اصلا كانت هذه هي الوحيده اللي بقات، ما عرفتش علاش ما مشيتش لاال هذه مده. ابخي خديت بيجامه اخرى البنات، خديت هذه، هادشي هو التحتاني ديالها. هذه زوينه عجباتني حتى هي، مكتوبه فيها جود مورنينغ، والفوقاني طويل. ونشوفوا التحت هو هذا، التحت في هذا اللون البنات، اش كيبان لكم في هذا اللون هذا. دونك هذه ما كانتش سولدي، مي البري ديالها كان مناسب، لان كما قلت لكم ما عنديش البيجامات بزاف ديال الصيف. هذه ب 12 اورو، هذه ما كانتش في السولد، ولكن عجبني اللون ديال لو او، يجي مع البشره ديالي. وتا هاد الكتابه اللي مكتوبه هنا جود مورنينغ، هذه مودا فيستا، هاد لا مارك معروفه ديال لاال.
صافي خديت هاد جوج بيجامات اللي وريتكم، انا غير كنلوح. وخديت البنات الحوايج لتحت لي سليب سورتو. ما لقيتش لاطاي ديالي كيعجبوني لي سوتيان غورج ديال لا لانهم كيصبروا في التصبين. خديت غير لتحت البنات ثاني موان 50%، 10 اورو تقام عليا ب 5 اورو. بحال دابا هذا خديت في الزرق والشكيلات ديالهم زويونين. انا دار كان داير 10 اورو خديته ب 5 اورو. خديت هذا الكحل هذا كان داير 9 الاورو و حتى هو موان 50%. فيه الديتاي زوين، فيه هاد اللعيبات هنايا ماعرفتش كيبانوا لكم الكحل. وخديت هذا عاوتاني هذا كان 8 اورو داير له موان 50. انا كنلبس طاي كبيره البنات. شوفوا هذا ثاني الشكل ديالو، واش كيبان لكم ولا لا؟ المهم انا عجبوني باش الانسان كيبدل، انا كنشريهم بزاف. شريت حتى من كيابي داك النهار نسيت ما وريتهمش لكم، كنت خديت غير سليبات، خديت شي 4 ولا 5 غير ب2 اورو صدقوا زويونين. المهم هادو هما المشتريات اللي شريت اليوم. كما قلت لكم يلاه دخلنا دابا غناكلو حيت فينا الجوع وغادي نشرب فيها واحد العطش البنات. خاصني ننسى التعصيبه ديال اليوم. المهم كوميم كنقلب على البوزيتيف ديال لا جورني انني خرجت شويه وبدلت شويه الجو وصافي. هذا مكان ان شاء الله غادي نحاول نبقى نصور لكم لي فلوق بزاف، لحقاش فاش كنحط لي غوسيت ما كيكونش تفاعل كبير. دونك البنات بزاف ملي حطيت لكم هاد السلطه الاخيره طلبتوني بزاف ديال الوصفات ديال لي سالاد، وهذا الشيء اللي كندير دابا مع هاد الصهد هذا. نيت مع الماكله راني قلت لكم كنحاول نقص من الدهنيات والسكريات بزاف، فالسلطه كتبقى احسن مويه انك تاكلي مزيان وتشبعي وميم طون كتكون شي حاجه بنينه. فقررت انني في لي فلوغ غنبقى ندخل لكم الماكله لي غوسيت، احسن من ندير لكم الغوسيت بوحديتها. وقولوا لي الراي ديالكم في لي كومونتير. وهذا مكان، وكنشكركم دائما على الدعم ديالكم. سمحوا لي الا طولت عليكم، كنت محتاجه نهضر معكم شي شويه. فوالا هادشي اللي كاين، وكنقول لكم الى الفيديو القادم ان شاء الله، وبسلامه عليكم.